ظهور فيفي عبده بإسدال الصلاة على البحر. لو صوروني بالمايو مش هخلص. تعالوا بينا نتعرف على التفاصيل، بس قبل ما نتعرف على التفاصيل لو انت مشترك جديد او اول مرة تشوف القناة ياريت تشرفني بانضمامك للقناة وتضغط على اشتراك وتضغط على الجرس على اشعارات الكل عشان يوصلك كل فيديو جديد بينزل. ولو عجبك الفيديو في نهاية الفيديو ما تبخلوش عليا بأجمل لايك منكم فضلا وليس امرا. يلا بينا نتعرف على التفاصيل. أثارت الفنانة فيفي عبده حالة من الجدل بين الجمهور عقب ظهورها بفيديو على البحر بالساحل الشمالي وهي مرتدية إسدال الصلاة ونضارة شمس في البحر. نشرت فيفي عبده الفيديو على حسابها على انستجرام وعلقت: أول يوم أنزل البحر وآخر يوم أنزل البحر، اعتبروني عيلة وغلطت، لا فيه بدري ولا متأخر في الساحل، بس كان لازم آخد السبع موجات. يلا صيف سعيد عليكم إن شاء الله. أشعلت الراقصة فيفي عبده غضب الكثيرين على مواقع التواصل الاجتماعي بهذا الفيديو وظهورها الأخير على البحر وهي ترتدي ثوب الصلاة الذي قررت اعتماده للسباحة. اعتبر البعض أنها تسيء لحرمة الصلاة في تصرفها هذا، وجاءت التعليقات الساخرة للفيديو ومنها: نازلة البحر ولا نازلة تصلي؟ انت نازلة تعومي يا فنانة ولا هتعملي عمرة؟ يعني لبس البحر بتلبسيه وانت بترقصي ولبس الصلاة بتلبسيه في البحر؟ تعالوا بينا مع بعض نشوف الفيديو اللي فيفي عبده نشرته على حسابها، وعايزة رأيكم تكتبوهولي في الكومنتات، مع ولا ضد لبس فيفي عبده لإسدال الصلاة في البحر. يا صباح الفل وانا في الساحل الشمالي من مصر الدنيا. يا جماعه طبعا جيت على الانشاط والانتخاب، بس ابتدوا الناس تيجي عشان خاطر يعوموا، فانا قلت لهم جيبوا لي جلابيه البسها عشان خاطر اقدر انزل بيها على الميديا. انتوا عارفين الميديا الواحد مش هيخلص، لو صوروني بالمايو مش هينفع. طبعا انا اضطريت ان انزل بالجلابيه. صبحتوا زي القشطه، انا هعوم وانبسط النهارده عشان انا ما عمتش بدون مجهود. بحبكم قوي. 5 1 5 يلا بقى. ايوه بقى